بغيتي تعلم اللغة الالمانية من عند اساتذة نمساويين وغا من دارك، يعني اونلاين ب0 درهم، تخلص حتى شي حاجه. هذه اول مغربي غادي يقولها وغادي يدخلها عاوتاني للمغرب. ولا مشات تنشرات في المغرب، المدارس اللي كيقروا الالمانية غيديروا. هالو، انا محمد اسلام، كندير محتوى الهجرة في قناتي في يوتيوب، القناة اللي غادي نشارك معكم كل ما يخص الهجرة الى اوروبا وبالاخص النمسا والمانيا، معلومات حقيقيه، تجارب شخصية ونصائح قانونية وطريق واضح باش تحقق الحلم الاوروبي. الا كنت باغي تهاجر بطريقة امنه وبلا ما تخسر فلوسك ووقتك، فراك في المكان المناسب. ما تنساش دير لايك للفيديو ورك على زر الاشتراك اللي هو باللون الاحمر اسفل الفيديو. تبع معنا الفيديو حتى الاخر وما تمشيش بعيد. رسميا معلومة ما كدورش وما تعرفها حتى شي مغربي في المغرب، وهذه فرصة غادي نعطيها لكم عاوتاني، ما تكذبونيش فيها وما تخسروهاش نتوما، اما انا كنعرفها وقليل المغاربة اللي عايشين هنا في النمسا وكيعرفوها، لانني كندخل كنلقى مغاربة كيقراو فيها فابور. كتدخل اونلاين، كتجلس كتقرا مع الاساتذه، كتسمع، كتشوف الاساتذة كيقريوك، كتهضر معاهم كيهضروا معاك، كتجاوبهم كيجاوبوا، كتسول كيسولوك. حاجة دروس يومية من A1 ل A2 B1 B2، كلشي كاين. كتقرا، كدوز يعني كتقرا يوميا، كيكونوا يعني محاضرات، كيكونوا دروس، كيكونوا استعدادات ديال الامتحانات، كيكون كلشي. وهذا الشيء دايرة النمسا، واي واحد من اي بلاد يقدر يدخل يقرا ويتعلم. شنو غادي دير وفين غادي تقرا وفين غادي تدخل ليه، هادشي غادي نشرحه لكم دابا في هذا الفيديو. اللي بغيت نطلب منكم هو داك زر الاشتراك اللي كاين لتحت اللي باللون الاحمر، وركوا عليه. partager هذا الفيديو لاي واحد عزيز عليك، لصحابك، اي groupe عندك في واتساب، فيسبوك، اي groupe تقدر تصيفط ليه هذا الفيديو، صيفطوا ليهم. كون راجل، انا كن partager معاك معلومة غادي عارفها غادي تنفعك، فمن فضلك انا كنحاول ن partager معاك معلومه، ما تخليهاش عندك. كنت انت انسان طيب و partager هذه المعلومة توصل بزاف ديال الناس. كنطلب معلومة كتمشي كتوصل للناس، راه كنتشجع وكنزيد نقلب ونجيب لكم معلومات. كنشوف داكشي ما كيت partageاش، راه ما حتى انا غنولي ندير غير فيديوهات ديالي بوحدي، كنصور راسي، كنصور les activités اللي كندير، صافي. شجعوا المحتوى الهادف الاخوان. ما عليناش، غادي تدخلوا لجوجل، غادي تدخلوا لجوجل. بقاو تشوفوا معايا هاد ال page اللي كاينه هنا. دابا غندخلوا مثلا لجوجل، كندخلوا لجوجل، كنكتبوا Sprachportal.at، ياك؟ كطيح لينا ال page بحال هكا. شوف شوف، ها الناس راه كيقراو، صحاب ال A2 راه دابا راه خدامين live كيقراو. الناس راه كيقراو دابا، شحال؟ 7:51، الناس كيقراو. شوف ها Deutsch lernen، شوف كلشي كلشي كاين هنا. الامتحان هذاك الشيء كيقراو على حسب كيوجدوا لي فاش تتوجد الامتحان، كلشي كاين هنا، كلشي كاين. ها شوف A2 كيقراو، ياك؟ هادي ديال Deutsch für die Arbeit، على حسب الخدمه، كيقروك اللغة اللي كتحتاجها في الخدمه. Deutsch für Gesundheitsberufe، هادي كيقروك الخدمة ديال هداك الشيء ديال الصحه، فيها Pflege، فيها 18، في Erste Hilfe، فيها كلشي، التمريض، اطباء، هداك الشيء ديال المساعدات الاوليه، كلشي كاين هنا. Online Deutschkurs für A1، A1، ها هما شتيهم، A1، ها A2. شوف نوريكم ديال A1، ها شوف ال A1 ها كاين. شوف هادشي اللي كيقروك على حساب الخدمه، كيعاونوك على اللغة اللي كتحتاجها في الخدمه. من 2:30 حتى 4 كتكون الحصة ديال A1، كتكون ديال الصباح، كتكون من الاثنين حتى الجمعة مع 10 الصباح حتى 11:30. الحصة ديال عاوتاني ديال العشية كتكون من الاثنين حتى الخميس من 2:30 حتى 4. الحصة ديال نهار السبت Samstag ها هي كتكون من 11:30 حتى 1. هادي كتكون Prüfung Vorbereitung A1، هادي كيوجد هاد الحصة كي préparerيو فيها الامتحانات، كتكون نهار الثلاث Dienstag من 12 حتى 1:30، ساعة ونص. هاتيها كلشي كاين هنا. نرجعو اسيدي نشوفو A2، ها هما. واش انا جاي ما جايبش لكم مليح؟ راه هادي ماشي غير المليحه صاحبي. ها. A2، Dienstag und Donnerstag، الثلاث والخميس كتكون A2 من 8 حتى 9:30 الصباح. Montag، Mittwoch و Freitag، الاثنين والاربع والجمعة من 12 حتى 1:30. عاوتاني الخميس و الثلاث والخميس كتكون من 4:30 حتى 5:30، حتى 5:45، من 4:15 حتى 5:45. Montag und Mittwoch، الاثنين والاربع عاوتاني كيكون من 7 حتى 8:30 العشية. كلشي كاين هنا، كلشي كاين هنا، كلشي. ها الناس كيقراو. ها غتورك على هادي كيدخلك ل Zoom. خاص عاوتاني ندخل غير عاوتاني المعلومات. وسام محمد، اش بان لكم؟ هذاك امين، لقيتي مغربي سميتو امين كيقرا تما. شتو مغربي سميتو. اش كنقول لكم انا؟ سيرو سيرو خدموا على راسكم، قراو، partagez هاد الفيديو، partagez partagez partagez، ما تسناش ما تسناش، بلبلها، partagez الفيديو، partagez. هادشي راه خاصو يتبارطاجي، ما بارطاجيتوش والله يا خوتي تنرجع للور. انا هادشي اللي جبت لكم راه قنبوله، هادي في المانيا قنبوله. السلام عليكم.